مصطلح المناعة بقى من المصطلحات اللي بتتردد كتير الفترة الأخيرة، خصوصا بعد ظهور فيروس كورونا وتأثر الأشخاص أصحاب المناعة الضعيفة بالفيروس أكتر من غيرهم. علشان كده النهاردة هنتكلم عن كل ما يخص جهازنا المناعي اللي بيعتبر الجيش اللي بيدافع عن الجسم ضد غزو الميكروبات. بيتكون الجهاز المناعي في الإنسان من 3 مراحل أو 3 خطوط دفاعية. أول خط دفاعي هي الحواجز الكيميائية والفيزيائية، واللي أهمها الجلد اللي بيعتبر حائط صد بيمنع دخول الأجسام الغريبة إلى داخل الجسم. كمان في الأغشية المخاطية اللي بتبطن الجهاز التنفسي والجهاز الهضمي. الدموع وحمض HCl اللي بتفرزه المعدة يعتبروا حواجز كيميائية بتمنع دخول الميكروبات. بمجرد ما بيحصل خلل في الحواجز دي ويدخل الميكروب إلى داخل الجسم، بيبدأ ينقسم إلى مئات الملايين من النسخ، وهنا بتبدأ مهمة خط الدفاع الثاني وهي المناعة الطبيعية innate immunity. ودي مناعة موجودة في كل الكائنات الحية، بيكتسبها الإنسان من الأم أو عن طريق الوراثة. بس مشكلة المناعة دي إنها مناعة غير متخصصة، يعني استجابتها لأي جسم غريب واحدة وبنفس المقدار. كمان ما بتفرقش ما بين أول إصابة أو تاني إصابة بالمرض. أول قوة بتتحرك لمواجهة الميكروب هي نوع من خلايا الدم البيضاء الضخمة اللي بتسمى الماكروفاجز. بيتم توجيهها لمكان الإصابة عن طريق خلايا مساعدة بتتعرف على الميكروب أول ما يدخل الجسم، بتسمى complement system. أول ما بتوصل الماكروفاجز إلى مكان الإصابة بتبدأ بالتهام الميكروب، بس مع استمرار الغزو بتطلب مساعدة من خلايا تانية بتسمى النيوتروفيلز. أول ما بتوصل النيوتروفيلز لمكان الإصابة بتشتبك مع الميكروب مباشرة. كمان بتفرز مواد كيميائية في الدم بتسمى السيتوكاينز، والسيتوكاينز دي عبارة عن مواد مؤكسدة بتبدأ تحلل خلايا الميكروب، بس زي ما بتأثر على الميكروب بتأثر على خلايا الجسم الطبيعية. علشان كده بينصح باستخدام مضادات الأكسدة زي فيتامين سي أثناء الإصابة للحفاظ على خلايا الجسم الطبيعية من تأثير السيتوكاينز. كمان المواد دي بتبعت إشارات للمخ عشان يرفع درجة حرارة الجسم، على أمل إن يكون الميكروب بيموت بالحرارة. بس المشكلة إن استمرار المناعة غير المتخصصة واستمرار إفراز السيتوكاينز لمدة طويلة زي ما بيحصل في أول إصابة أو في الأطفال اللي مناعتهم المتخصصة لسه ما اكتملتش بيعتبر شيء ضار للجسم. فعاصفة السيتوكاينز أو السيتوكاينز ستورم تعتبر السبب الرئيسي للمشكلات والأعراض اللي بيسببها فيروس كورونا، زي الارتفاع الكبير في درجة حرارة الجسم، كمان الألم والخلل اللي بيحصل في وظائف الجسم. كل ده بيستمر لحد ما يتم تنشيط خط الدفاع الأخير والأهم واللي بيسمى المناعة المتخصصة Adaptive Immunity. خلال المعركة اللي شغالة ما بين الميكروب والمناعة الطبيعية بتبقى في خلايا وظيفتها إنها تاخد عينة من الميكروب. العينة دي بتسمى الأنتيجين، وده بروتين بيحمل كل المعلومات عن الميكروب. بتاخد الدندريتك سيلز الأنتيجين على سطحها وتتجه إلى الغدد الليمفاوية، حيث توجد خلايا الدم البيضاء المسؤولة عن المناعة المتخصصة، ودول خلايتين كبار، البي سيلز أو الخلايا البائية والتي سيلز أو الخلايا التائية. بمجرد وصول الدندريتك سيلز وعلى سطحها الأنتيجين بيتم تنشيط التي سيلز اللي بتتجه مباشرة إلى مكان الإصابة، وهنا بتنقسم إلى 3 أنواع. النوع الأول بيشتبك مع الميكروب مباشرة وبتسمى خلايا تي قاتلة، السيتوتوكسيك تي سيلز أو الكيلر تي سيلز. النوع الثاني بيخزن كل المعلومات عن الميكروب عشان يعمل ذاكرة مناعية وبتسمى الميموري تي سيلز. النوع الثالث والأهم وده بيسمى هيلبر تي سيلز أو خلايا تي المساعدة، وده النوع اللي بيرجع تاني للبي سيلز يديها كل المعلومات عن الميكروب عشان تبدأ تنقسم وتنتج تريليونات من الأجسام المضادة المحملة على سطحها، واللي بتبدأ تفرزها في الدم في اتجاه مكان الإصابة. كمان جزء من البي سيلز بيكون ذاكرة مناعية وبتسمى ميموري بي سيلز. علشان كده لما بيصاب الإنسان مرة تانية بنفس الميكروب ما بنحتاجش نفس اللفة دي، وبيتم تنشيط البي سيلز والتي سيلز دون الحاجة للمناعة الطبيعية، وعلشان كده برضو ما بنحسش بالأعراض أو بنحس بيها بصورة أقل. المناعة المتخصصة يمكن للإنسان اكتسابها عن طريقين، إما عن طريق نقل أجسام مضادة مباشرة من شخص أصيب بالمرض قبل كده وجسمه مكون أجسام مضادة، بس الطريقة دي بنلجأ لها لما بنكون محتاجين حل سريع، لأن الأجسام المضادة المنقولة ما بتحملش أي ذاكرة مناعية، علشان كده ممكن يصاب الإنسان مرة تانية بنفس الميكروب. وده على العكس من الأمصال أو الفاكسينز اللي بتحفز الجسم لإنتاج أجسام مضادة من داخله، وبالتالي بيكون الجسم ذاكرة مناعية ضد الميكروب. طب ليه في بعض الأحيان المناعة ما بيكونش ليها تأثير وبيصاب الإنسان بالأمراض؟ وده لعدة أسباب. السبب الأول إن الشخص يصاب بأكتر من عدوى في نفس الوقت، وده بيشتت الجهاز المناعي ما بين العدوتين. علشان كده أهم نصيحة عند الإصابة بأي عدوى هي الراحة التامة وتجنب الإصابة بعدوى أخرى. السبب الثاني إن الميكروب يتخفى أو يغير في شكله فما يتعرفش عليه الجهاز المناعي، ودي مشكلة الفيروسات والبكتيريا المتحورة اللي بتغير في شكلها في كل مرة بتهاجم فيه الجسم.
كمان ممكن يكون السبب ان الجهاز المناعي ما بقاش بيعمل بكفاءة، سواء عن طريق خلل او تلف في الخلايا المناعية، وده ممكن يؤدي الى ان الجهاز المناعي يبدأ يهاجم خلايا الجسم الطبيعية، زي ما بيحصل في كتير من الامراض المناعية اللي بتحتاج احيانا الى ادوية لتظبيط واضعاف المناعة. طب ايه الحاجات اللي ممكن نعملها عشان نحسن من جهازنا المناعي وجودة الخلايا المناعية؟ اول نصيحة لتحسين اداء الجهاز المناعي هي تقليل السعرات الحرارية، لأن طول ما الجسم مش مسحوم بالأكل ده بيخلي الخلايا المناعية تتعرف على الأجسام الغريبة بشكل أسرع. كمان بيخلي الخلايا المناعية والخلايا المساعدة تتعرف على بعض ويلاقوا بعض بشكل أسرع، وده بيساعد في تنشيط المناعة المتخصصة بشكل أسرع وبيقلل ظهور أعراض المرض. كمان أثناء حرمان الجسم من الطعام بتحصل عملية الالتهام الذاتي، واللي بيتخلص فيها الجسم من كل المخلفات، واللي اتكلمنا عنها بالتفصيل في حلقة الشيخوخة واللي هتلاقوا لينكها في الديسكريبشن. النصيحة التانية هي تنويع العناصر الغذائية، وخاصة تناول الخضروات والفاكهة بأنواعها، لأنها تحتوي على العناصر الأساسية اللي بيحتاجها الجهاز المناعي لإنتاج الخلايا المناعية. الرياضة المنتظمة بتحسن من أداء الجهاز المناعي، كمان بتحسن من الصحة بشكل عام. أخيرا الراحة والنوم العميق خصوصا عند الإصابة بالعدوى بيحسنوا من كفاءة الجهاز المناعي بشكل كبير. في النهاية أتمنى يكون الفيديو عجبكم، شكرا والسلام عليكم.